سلام واستعداد مبدأ ومدخال، تحية الإسلام بالعسكرية، أقدم بها جندي ورجلي وخيال من ريحة البارود والشاعرية. يوم كريم وجمعة أحباب وقبال، منبرك الساعات ساعة مجية. الليلة المحفل على نجد سلسال، معقود بين رياض وجنادرية. الليث حيث الليث والغيث همال وديارنا دار مريف وفتية، غصب على خصوم العدا طرق وعقال، المملكة عظمى وحرة وبية. في ظل من هو حاكم عاقد حال، من يوم هي وياه نجد العذية. من علمك يا نجد تحقيق الامال، غير الذي ما قد حكم فيك زيه. يا نجد لدي يمه العين لا زال، للعشق والعشاق باق بقية. دمعة فرح كليلها الخد من زال، لو تنسكب يا نجد حقك علي. قولي هلا حييت يا طيب الفال، مولاي يا سلمان يلا حيه. وقولي لعبد الله مداهيلك ظلال، وقولي لعبد الله مداهيلك ظلال. عقبك حفظ متعب عليها الوصية، أنا الحرس وأنا مضاريب الأمثال، فالهجن ولا ضربة المدفعية. من جيشك المنصور شاعر ومرسال، لكي لا شك مندوبك من الداخلية. حنا الدلايل فالهوايل والأفعال، مسطرين المجد بالأولوية. حنا السعوديين بثياب وبدال في ضيافة التاريخ صبح وعشية. حنا السعوديين بثياب وبدال في ضيافة التاريخ صبح وعشية. ربعي هل التوحيد عالوا بن عال، قروا عليها الفاتحة والتحية. يا دارنا دار المكارم والأبطال، الشعب كله قيس يا عامرية. أنتي الحال وسايل الأرض بالحال، يا من عليك وفيك خير البرية. محبتك ما هي سواليف جهال، يا غالية يا ثالثة والدية. قد ضمني حضنك من الجال للجال، من يوم فيك ابصرت هذه وذية وهذه وذي. يفداك يفداك من قال فيك الردى ولا فعل فيك سيئة. والله ما يخونك ابن ابناك رجال، الا خبيثين الهوى والهوية. السيف خلي فيهم السيف شغال، الطب ضربة عنق ما هو بكية، هو ترثة معزي ولا زال فعال، اللي حكم بفوق سرج العبية. أيام كنتي بر وجبال ورمال، من عاد ميزانيتك مهما هي. وشلون ما ترخص خبر روس الأموال، روس الرجال اللي تقدم هدية. وانتي ظلالا كان مال الدهر مال، عزوتها للعوجة من انتي صبية. حكامنا اللي من قبل فيك نشتال، بطاقة الأحوال والتابعية. ملحفين الدار بالهيبة جلال، ومحالفين النصر في كل هية. اللي يعترض من دونها كل ختال، يبطح يدينه وتهشم الحية. دار عليها يلبس العز سربال، ومرودنه والسيف والبندقية. اعرض بها يا حضرة النايف العال، يا أعلى ملك في الساحة العالمية. سلمان لا قبلك ولا بعدك ولال، السياد يعرف غير فيتك فية. وأمة محمد كلها لشها بلال، المسلمة والأمة اليعربية. أنت الفخر وأنا على كل الأحوال، قصيدتي جيتك بها في يدي. إن كان ما ترخي لها مسمع رجال، ماني لها شاعر ولا هيبلية. سلمان أخو نوره وترقى بحبال، محي ذكر ذي قار والقادسية. مليك نلي زلزل الأرض زلزال، يوم انتخب العزوة الفيصلية. خيالت العوجة على حرب وقتال، من دون بيت الله ومسجد نبيه. خيالت العوجة على حرب وقتال، من دون بيت الله ومسجد نبيه. على اليمن يوم ارتعد. فرس نذال في ساعة الهيجة، وهو بسعوية عطى الأوامر ساطي الراس بالحال. راكب الليل الحتوف معبية حربية ما فوقها غير الأجال، من الخميس ومن مطار الحوية قامت على الظالم تبهلال، تبرق وترعد مزنة عقربية، خلت عدو الدين يخضع لها ذلال تحت القدم. يا الدولة الفارسية دولة دجل والخامني، دولة دجل والخامني فيك دجال، لابوه لابو ذنابها الكاولية، كذاب ومشعوذ وطاغي ومحتال، دينه رعاع ولحيته مزهرية. هذا الملك سلمان يا الخامن الضال، ولا انت راس الفتنة الطائفية، قطك وهو يشرب من الكيف فنجال، عديلها الفنجال يا الشاذلية. هذا المليك اللي بهالملك يختال، عاش المليك وعاش من هو وليه، محمد النايف بلا شك وجدال، الراس نايف واليمين احمديه، محنك الراسه وزن عقله جبال، يسعى بها ويهزهز الجرهديه، صلف عنيد هيل لين دال، مهوب منجوم عظامه طريه، ولي عهد المملكه سمح الاقبال، حرز الوطن والدار فيهم حميه، هو الطويل ايمان لقيل من طال، كل طال عمره والامن والحميه، المدح ما يبنى على هش وهيال، معين الله والقصايد معيه، نفس التردد والإسالة، نفس التردد والإشارة والإرسال، دمه وابن عمه واخوه وسميه، ولي العهد شيال الأحمال، فرز الوغى محمد زبون الونية، مقطع حقوق الحرب حلال الإشكال، في وجه أبوه ووجه جده حلية، محمد الحاكم حكم يوم الأهوال، لها الولاء والبيعة المفصلية، ما هو بللبشت المطرز بالأزوال لا والله له وبالعزوم القوية، بريال سوق الموت يهبط وبريال يهبط بسوق العملة المصرفية. هذا أنت والله سيدي بنك الأجيال، والله هو اللي مدنا بك عطية، وابوك من علم بك العالم وهال، كبر الدول واهل الجيوش العتية، خلى الامم يا مجلس الامن تحتال، في ابو فهد وفهودها الصيرمية، واضرب براسك عرض ما شفته وطال، يا مجلس ما يشرف مجالسية، الشام ما شفته ولا مر في البال، للجوع حتى الجوع حرب ضرية، ارماحها هياكل عظام الاطفال، تربيبهم في كل صوب ونحية، بغداد 10 سنين واكثر بالاغلال، عميق حزن وعارم الفوضوية، في ليبيا يا مجلس الامن صومال، والقدس ترزح باليهود وسبية، قاد التحالف سيدي وانت عمال بطال من زود الخطأ والخطية، تحالف الإسلام من ضرب بتال عقبه وصرتي السيوف محنية، ألا الخليج اليعربي درع وعيال زايد زود عنهم شوية، بالفعل ما هو بالحكاوي، بالفعل ما هو بالحكاوي والأقوال، وجيش يدحمنا حياض المنية، الصدق سيف الحق والحق ينقال على رقبة الرجل من دون دية، يلا وحنا نطلبك دوم ونسال، تردع وتطفى الفتنة الجاهلية، ما يستفاد من التجارب ومحال، الروس هي والكراعين هي، وترى العدو واحد من جنوب وشمال، وعلى ضفاف حدودنا الساحلية، وعلى الوطن كله وفي شتى الأشكال، وحنا ما زلنا معه والنار حية، من دون محراب صدع صوت هبلال، كل العرب على محك القضية، ما لحد عن وضعنا اليوم معزال، مصيرنا بحروفنا الأبجدية، أما معك سلمان والحرب معدال، ولا مع الشيطان حزب خلية. أمركم.